السلام عليكم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبسلامة. النهاردة مع بعض هنعمل حمام الكداب. هنعمله بشكل حلو قوي وسهل وسريع ان شاء الله يعجبكم قوي. بس الاول مرة طبعا يشرفني، يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا علامة الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. طبعا حمام الكداب كلنا بنحبه قوي، وبيبقى وجبة سريعة وسهلة جدا، وكمان بتبقى طعمها بصراحة خطير جدا. هي بتبقى كفاية قوي، مبيبقاش جنبها اي حاجة غير ان انت تحمري بطاطس. بصوا الرز جواها مستوي وحلو جدا، وكمان كانت خفيفة ما شاء الله. تعالوا مع بعض نشوف هنعملها ازاي. تعالوا نقول بقى بسم الله. بس الاول مرة يشرفني، يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا علامة الجرس. بسم الله. هنا طبعا عندي الفراخ دي، انا كنت طلبت من الراجل اللي انا بشتري منه يعني ان هو يخليها لي. تبقى الوراك يعني مخليه. بتقولي له انا عايزه اعملها حمام كداب. في ناس بتعملها في البيت، بس انا بصراحه بخلي الراجل يعملها لي. تقولي ان انا عايزه الوراك بتاعتي تبقى حمام كداب. هو بقى بيخليها وبيظبطها لك، وبيسيب لك حته الرجل دي زي ما هي. انا عملت جنبها رز زي ما انتم شايفين. انا عملته في حله الرز اللي عندي. عملت رز بالبصل، حمرت البصل عادي جدا، وبعد كده حطيت الملح والفلفل عادي، وسبتها يستوي نص سوا بالظبط، عشان خاطر طبعا هو لسه هياخد سوا كمان مع الفراخ. هنا بقى كنت بحشي الورك زي ما انتم شايفين كده. بتحاولي ان انتي تدخلي بس الحته لحد العظمه اللي تحت، وبتحشيه كويس. طبعا مش بتكبسيه قوي، بس انتي بتحطي كميه كويسه، لان انت طبعا لسه هتقفلي، والحاجات دي كلها هتبقى هيبقى توصلي لحد الرجل. هتعملي زي كأنك بتحشي الفرخه اللي هي بتبقى محشيه، او بتحشي الحمام. فانت هتحشيه، بس تضغطي شويه على حيث ان هو الرز ينزل تحت شويه. هنحشيه كده مع بعض، وبعد كده طبعا هنجيب خيط وهنقفله بقى كويس جدا. بصوا، مش عايزه اقول لكم ان احنا هنعذب الفرخه، فعليا احنا هنعذبها. هنقفله كده على بعض وهنلفها بقى كتير. بصوا هو هنا قطع لي الفرخه ازاي يعني عشان خاطر تستوي معايا كويس. طبعا ده بيسهل عليا ان انا احشيها. بصوا يعني انا حشيت الجزء اللي تحت، وبرده هنحشي الجزء اللي فوق. طبعا احنا بعد كده الجلد ده احنا هنلمه على بعض. هوريكم طبعا هنقفله ازاي، بس انتوا بقى لازم تقفلوها جامد قوي. طبعا اي خيط عندك هينفع معاكي عادي جدا، بس اهم حاجه ان انتي تقفليها كويس قوي. الرز بتاعك بقى تعمليه بالشوربه، تعمليه عادي، المهم ان انتي هتعمليه نص سوا عشان لسه هياخد سوا كمان. هسيبكم بقى مع الفيديو لحد ما نلفها كده مع بعض، وهرجع لكم تاني ان شاء الله. طبعا انا كنت خلصت الوراك اللي عندي كلها. طبعا شفتوا احنا ربطناها كويس كويس ازاي. هنا بقى احنا هنحط البصل، وطبعا الحبهان والورق اللورا والفلفل والملح بتاعنا. كل البهارات اللي انت عايزه تحطيها بتحطيها عادي جدا، البهارات اللي بتسلقي بيها الفراخ بتاعتك. انا في بهارات كده مطحونه عندي، هي بهارات فراخ، فانا حطيتها. نستنى طبعا الميه تغلى شويه، تغلي كده معانا يعني، عشان طبعا نسقط فيها الفراخ على طول. طبعا الفرخه زي ما انتم شايفين، بصوا يعني تربطيها جامد عشان خاطر يعني ما يتفكش منك، على قدر الامكان الرز جوه يعني ما يتهرش، بس كده كده هيقع منك رز. كده طبعا الميه كانت غلت، هحطه بقى كله. طبعا انت بتختاري حله كبيره عشان لو عايزه تحطيهم كلهم. لو انت عايزه تحطي اتنين طبعا بتختاري زي ما انت عايزه. انا حطيتهم كلهم لان هم حجمهم كويس، وغير كده الحله بتاعتي برضو كويسه. هنسيبهم بقى شويه على النار. هنا خلاص بقى كانت طلعت معايا. بصوا طبعا هي كده استوت حلو قوي ما شاء الله، والرز بتاعها كمان ما اتهراش. هنحط بقى على النار كده طاسه فيها زيت وسمنه، عشان خاطر تخليها كده طريه، وفي نفس الوقت بتقرمش وتبقى جميله جدا. الزيت مع السمنه هيديها لمعه كده، هتشوفوا شكلها يبقى حلو ازاي. في نفس الوقت هتبقى مقرمشه كده وحلو. هنحط بقى الفراخ بتاعتنا كلها، الاوراق يعني.
وطبعا هوريها لكم بعد ما تطلع هيبقى شكلها ازاي. بجد حاجه ما شاء الله حلوه جدا وسريعه، ما اخدتش مننا ولا وقت ولا اي حاجه، حاجه بسيطه جدا وكمان كغدا حلوه قوي وسهله. هنا بقى انا كنت خلاص طلعته، بصوا يعني ما شاء الله شكلها يعني بصراحه حلو قوي. اتمنى بجد ان انتوا تجربوا. هنا خلاص بصوا كانت اتحمرت. طبعا احنا لسه الخيط موجود، فاحنا بقى هنضطر ان احنا نشيل الخيط ده. طبعا انا بشيله بعد ما بس بحمرها عشان يبقى بس ايه ماسك نفسه شويه، عشان يبقى سهل كمان في ان احنا نطلعه. ممكن طبعا تستنيها تبرد وممكن تعمليها على طول. انا بصراحه بعملها على طول عشان بس ايه طبعا بنبقى خلاص بيبقى مستنيين الاكل وكده، فبنعملها على طول تبقى سخنه قوي يعني. هنشيل بقى الخيط ده كله وهوريها لكم بعد ما نخلص ان شاء الله. هنا طبعا انا كنت خلاص خلصت زي ما انتم شايفين، خلاص طلعت الخيط كله. بصوا شكلها طبعا مفيش كلام، حلوة قوي ما شاء الله. وطبعا هي كانت طعمها تحفة يعني، هي بجد مش شكل بس. والرز كمان الحمد لله اللي جوه ما اتهراش. طبعا انتي بتقدميها كده معاها بطاطس بقى، معاها سلطة، معاها ممكن بتنجان كده تحمريه معاها اي حاجه انت عايزاها. هي وجبه كده تحسوها خلاص، هي الرز فيها والفراخ موجوده حلو قوي. هفتحها لكم كمان عشان تشوفوا الرز من جوه. بصوا هي ما شاء الله استوت، هتشوفوها كمان وانا بقطعها حلوه قوي ما شاء الله. اتمنى بجد ان انتوا تجربوها، هتعجبكم جدا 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 وسهله. ما فيهاش اي حاجه، ما فيهاش اي حاجه غير ان احنا يا دوبك هنسلق الرز نص سوا، الرز باي شكل انت عايزاه اللي انت بتحبيه، وبعد كده هنحشي بيه الفراخ. بصوا جميله ازاي ما شاء الله. اتمنى بجد ان انتوا تجربوها. لو عجبكم الفيديو يا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا علامه الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد.